عليكم متابعينا وفياء، مرحبا بكم في محل جلال الديكور، toujours في الديكور. اليوم وفرنا لكم طابله 3 pièces، يعني ما شاء الله بالوان جميلة رائعة كما راكم تشوفوا. هذه طابله 3 pièces من صغيرة الحجم الى كبيرة الحجم، صغيرة متوسطه كبيرة. الالوان دخلنا جديد، عندك هذه هكذا في ال couleur، هذه هكذا عندك في ال couleur الاسود هكذا، عندك هذه الشكل البيضاوي فيها les couleurs حتى هي، عندك هذه هكذا، وعندك هذه هكذا، وعندك ال couleur هذه، وعندك اللون هذا، وعندك اللون هذا. هذا يجيو 3 pièces خالتي مدام كيما راكي تشوفي بسعر 690، 690 3 pièces جد رائعة وجميلة، 3 pièces ب 690. إضافة إلى ذلك عندنا الحجم الكبير يجي فيه deux pièces، طابلة كبيرة وفوقها وحدة متوسطة. هذيك les couleurs اللي عندنا، عندنا هذه هكا بشكل مربع، عندك هذه هكذا، وعندنا les couleurs فيهم خالتي مدام. هنا جبنا لكم الاقليه، كي تجي هنا خالتي مدام راكي تزيدي تشوفي. عندك ثاني هذو منا، هاي ال couleur هذه، وعندك هذه هنايا هكذا، وعندك هذه. امهاتي الحبيبات الغاليات، هذه السعر تاعها 890، والصغيرة كما قلنا 690. les couleurs كما كنا شفنا، يعني الله يبارك متوفرة في محلاتنا. 3 pièces 390، deux pièces حجم كبير 890. امهات الحبيبات الغاليات، نقول لكم شكرا على حسن المتابعه، مع السلامه.